Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like. عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف ان شاء الله بخير. وياكم ملاكي Games XD. اليوم عندنا لعبة ماينكرافت، وطبعا كما شفتوا بالعنوان الحلقة، اليوم استكشاف ال spawner او شرح شلون تسوونه. طبعا هذا مكان ال spawner وهاي ادواتي، pickaxe، ثلاث بيكاكسات، هاي بلوكتين ما نحتاجها، وهذا 20 torch، axe، 4 bucket ماء، و cyan 4، 16 وحدة يزيدن. وهاي طبعا طلعت منها يعني شلون المكان. فيب، خلينا ويا المقطع. okay شباب، هسه ندخل جوا. يلا حجي، اعتقد يراد بعد وحدة axe، نخلي هنا، خلينا، يلا انزل. اي نزل. هسه تشوفون spawner شباب. طبعا هاي اغلاط عندي سويتها. طبعا كما تشوفون هذا spawner skeleton. هاي الصناديق ما فتحتها وخليتها هنا حتى وياكم. طبعا هذا درع مال الحصان، لا ناخذه، يعني golden apple، خيوط مع عنكبوت، iron 2 خياط، و2 هذني، وهاي مال creeper، مو هاي مال creeper، هاي 2 iron. خلينا نشوف الصندوق الثاني. حلو، عظم بس اتقال كلب اربيه. حلو، هسه اخذناه. طبعا شلون هسه نكسر هذني، ما نحتاجهن. ايش هي الصناديق؟ هسه شلون لازم تحسبون هنا؟ هاي وحدة، واحد، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 8، لازم 9. أول شي لازم تحفرون جوا 2، 1، 2، 3، 3. شنو هاي؟ شو شباب، وقعنا بكهف. سنة مالتنا هذا لازم هنكسر شوية، نسوي حلقة على هذا الكهف، لأن والله ما أدري بيه. هناخذ بلوكات حتى نصعد، هنسوي ارتفاعها 2 أحسن. وين راح هذا؟ هنا، 1، 2، 3. من المحتمل بيه ال iron، من المحتمل. هسه سوينا ارتفاع 2، 3، لا شباب، اغلاطه هواية شباب. طبعا لا، هاي اسويها كلها وارجع لكم. okay شباب، بعد ما سوينا يعني هاي سويناها، سوينا كلها، سوينا ارتفاعها 2، هناك 3، يعني 1، 2، 3 ارتفاعها فوق ال spawner. هسه يعني شو تسوون؟ هاي لازم الطول مالتها 9، هاي 1، 2، 3، 4، المهم 9. والعرض كيفكم، العرض 6، 8، كيفكم 6 و8. فهسه هاي مكان يعني نطلع منه، فهنا نخليه نحفر وحدة، وحدة، 2، وحدة. وحدة، اي وحدة. هسه شو تسوون؟ تخلون ال cyan، اعتقد 2، لا لا وحدة. هاي من هنا شو تسوون؟ هنشمعها هسه غرفة، نشمعها لين ماكو ضوء. من هنا شو تسوون؟ 4. هاي هسه وحدة، 2، 3. 4. ومن هنا همين هم 4. هنا اكو كهف حلو، هنا احنا نسوي لها، ما نحتاجها. هنا بيه اكو هذا العالم بيه كهف وهواي، يعني لازم اسوي اي حلقة استكشفها كلها. هم صارت يجوز. لو احاول بالايام الجاية اسوي لكم بث مباشر على ماينكرافت، لا اصلح حاسبتي هالايام هاي. هسه هاي واحدة، هاي 2، هاي 3، بعد 1. هاي الرابعة. شو تسوون هسه؟ تسوون bucket ماي، واحدة هنا، وواحد هنا، وواحد بالنص. ليش ما صارت؟ نجيب واحد. اعتقد فد واحد هنا، لازم فد واحد. لازم هسه اجيب، اصعد فوق، اجيب bucket مال مي. بس شلون؟ لا اصعد هسه فوق من هناك درج. شباب لا اجيب بعد bucket مي واجيكم. okay شباب، طبعا هسه ما دام حفرنا هنا لازم نشوف. هاي مو 9 قلنا، 9 لازم هنا نصير بالنص. تحفرون اكثر شي فد 11 بلوكة، على مود يعني لما ينزل skeleton. اوه هم نسيت. شباب هسه اني سويت ترتيبات، وهاي شوف يعني لا اسوي استكشف كهف، لا اسوي حلقة استكشاف كهف، ما لا اسويها ما spawner، هو استكتل spawner بس. يا رباه هذا الشي اللي احبه. اول ذهباية، الثاني ذهباية. صار جانا ذهب هواية، بس يقولون ال iron اقوى من الذهب. هنشوف هسه 7 ثواني. اوه lava lava، فلت فلت فلت. okay شباب، طبعا بعد ما كسرت ال spawner يعني فطلع جوا كهف، يعني شو اسوي له اناني؟ القي spawner ثاني، spawner كل ساعة spawner. اوه هسه نشوف الاشياء اللي جمعناها. هسه هاي نروح للحصان نشوفه، نخلي علي. بس قلت لك ما اسبوع ride. يا طلع قلوب حجي اي طلع. هسه وين هاي شو يسمونه؟ نسيته. هاي هسه نقدر نركبه ونمشي بيه. لا هذا درع عليه، لازم نحتاج سرج. يلا عاد نلقى سرج. okay شباب، هسه ايش عندنا؟ شو نسوي؟ عندنا ذهب، golden apple، حلو. ابد ما عندنا شي. هسه okay شباب، طبعا ما سويت شي يعني. فلقيت spawner وهاي. هسه عادي، وصلنا لآخر حلقة هذا اليوم. لا تنسى ال like واشتراك بالقناة ومع السلامة. يعني بس لقينا ذهب، ما سوينا شي. ولا اسوي حلقات الجاية، لا اسوي اجزاء عن الهاي استكشاف الكهوف، لان هواية كهوف، هواية كلش هواية. لا تنسى ال like واشتراك بالقناة ومع السلامة.